عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 660، ودي الجزء الثاني من هجس البخاري ومسلم في موضوع صلاة العيد أو العيدين. هنا بقى يقول لك شهود الحائض العيدين ودعوة المسلمين ويعتزلنا المصلى. ده عنوان موجود في الأستاذ البخاري، ونقلوا عنه نفس الكلام الأستاذ مسلم في الصحيح بتاعه، إنك الواحد الحائض تحضر العيدين بس ما تخشش جوه. طبعا بيعتبروا الحيض ده نجاسة يعني. وطبعا الموضوعات ديت موضوعات جديدة بقى، يعني ما جاتش في موطأ مالك، لكن ابتدت بعد مالك ب100 سنة تقريبا واكتر. مالك متوفى 179، الأستاذ البخاري متوفى 256. ابتدت بقى يعني جرت مياه كثيرة في النهر، وكلام كتير بقى وفتاوى كتير وأحاديث كتير، فما كانش يعرفها مالك اخترع حاجات، اللي بعديه اخترعوا حاجات أكتر وأكتر. وهنتكلم بالخصوص عن صلاة العيد. فبتلاقي إذا كان مالك ذكر مثلا في رواية يحيى صفحتين في الموطأ، عندك بقى البخاري صفحات كتيرة، ومش بس كده، موزعها في أبواب كتيرة وكتب كتيرة. كتاب البخاري مقسم إلى كتب وأبواب وفصول، فنثر فيه كل الهجس بتاعه، وده كانت يعني منهجه في الكتاب. في قصص بقى يعني عن حفصة قالت: كنا نمنع عواتقنا أن يخرجنا في العيدين، فقال المرأة فنزلت قصر بني خلف، فحدث عن أختها قالت زوج أختها غضب عن النبي إلى آخر، قالت أختي معه في 6 سنين إلى آخر إلى آخر إلى آخر إلى آخر. آه المهم بقى أحاديث يعني مسلسل كوميدي كبير قوي، مش عندنا وقت له. قال لك إن سمعت النبي قال في الموضوع ده، قال لك سمعته يقول: يخرج العواتق وذوات الخدور، او العواتق وذوات الخدور والحيض، ولا شدنا الخير ودعوة منه واعتزلوا الحيض المصلى. يعني في صلاة العيد ما يخشوش يصلوا جوه، لكن يبقوا بره، لكن يحضروا بقى الزفة والهيصة والبدنجان. وطبعا مسلم ذكر هذا تحت باب ذكر إباحة خروج النساء في العيدين إلى المصلى. وطبعا يسوق ده كله إلى حفصة اللي هي زوجة النبي، وإن حفصة أم المؤمنين بتسأل أم عطية. يعني حفصة بتسأل ست أم عطية. على طب أنت حفصة المفروض إن أنت زوجة النبي، تسأل أم عطية ليه يا حفصة؟ لكن هو ده الهرس بتاعه. يعني أم عطية بتفهم النبي بيعمل إيه أكتر من الست حفصة. أوكي. و حديث تاني برضو مسلسل طويل. قال لك يا رسول الله، أحدنا هل على أحدنا بأس إذا لم يكن لها جلباب ألا تخرج، يعني مش عندها يعني لبس كويس إن هي تخرج وتروح تصلي العيد. فقال له: تلبسها صاحبيها من جلبابها فلشهدنا الخير. يعني أنت تستعير بتستلف جلباب من صاحبتها وتروح العيد وتحضر وتشهد الخير، يعني تلبس كويس 100 وتروح وتشهد. طبعا الناس بقى بتختلط ببعضيها في الحضور للعيد إلى آخره، وما يحدث. والبخاري كرر نفس الكلام ده. البخاري زي ما قلنا ان هو بيذكر الاحاديث بطرق مختلفه واساليب مختلفه وبمتون مختلفه وينثرها في كتابه. فبقول لك برضه من ست معطيه، اقول امور ان نخرج العيد، نخرج الحيض يوم العيدين طلع من بيوتهم، وذوات الخدور يعني نخرج الحيض من بيوتهم، يعني نروح للناس: انتوا عندكم واحده حيضه، خليها تطلع. نخرج الحيض يعني يطلعوهم من بيوتهم. طب واحده مش عليها الحيض دي بتطلع طبيعي، لكن واحده عليها الحيض: تعالي يا اختي، اطلعي يا اختي. فشد جماعه المسلمين ودعوتهم، يروحوا برضه يحضروا جماعه المسلمين ودعوتهم في يوم العيد، وبعدين بس يعتزلوا الحيض عن المصلى، ما يخشوش يصلوا، لكن يقفوا بره يسقفوا للي بيصلوا.
وبعدين برضو حديث تاني عن ست ام عطية. ست ام عطية ديت يعني حاجة مية مية. قالت كنا نؤمر أن نخرج يوم العيد حتى نخرج البكر من خدرها، البنت البنوت يعني، حتى نخرج الحيض فيكون خلف الناس فيكبرن بتكبيرهم ويدعون بدعائهم يرجون ببركة ذلك اليوم وطهرته. هنا بقى موضوع مختلف. لا ده هم بقى بيخشوا المصلى وصلوا ورا الناس، الناس بقى يكبروا هم يكبروا، الناس يدعوا هم يدعوا. الله، امال ازاي يعتزلون المصلى؟ هنا قال لك لا ده بيخشوا وبيصلوا معاه. وبعدين الغناء في العيد، يغني. ما طبعا برامج النسوان بتطلع بغض النظر اذا كانت يعني بكر او اذا كانت ثيب، اذا كانت حائض او كانت غير حائض، الكل بايه بيصلي. وبقول لك بقى حديث مشهور بقى ان هو عائشه قالت دخل علي رسول الله وعندي جاريتان تغنيان بغناء بعاث فاضطجع الفرش وحول وجهه ودخل بكر فانتهزني وقال مزمار الشيطان. الحديث ده مشهور قوي عند جماعه السنيه. واهم شيء بقى ان هو كان يوم العيد والجماعه السودان يلعبون بالدرق والحراب. جماعه السودان اللي هم الافريكانز يعني، كانوا موجودين قال في عهد النبي وعاملين بيلعبوا بالحراب والكلام ده. مش موجود في سيرة ابن اسحاق كان في جماعة سودان موجودين وجابوهم يعني. الكلام ده وجد في العصر الاموي على استحياء او استيراد الجماعة يعني استعباد الجماعة الأفارقة. ومن بعد كده انتشر في العصر العباسي وأصبح ظاهرة كبيرة جدا في العصر الفاطمي، لكن ما كانش في عهد النبي. لكن الجماعة اللي هم بيكذبوا الكذب ده بياخدوا من عصرهم ويقول لك ده حدث في عصر النبي. فبقول لك ان النبي كان الجماعة السودان دول عمالين بيلعبوا بالسيف والسلاح مبارزات يعني وعائشة بتنظر إليهم إلى آخره. وكان في يوم العيد. وبعدين إذا بقى والنسوان بتغني برضو يكتب لك عن التسول في يوم العيد. وده طبعا كان ظاهرة موجودة في العصر العباسي والعصر الفاطمي إلى آخره. وراحوا جايين وعاملين لها أحاديث ومطلعينها يعني نسبوها للنبي. إن واحد بيقول لك سمعت ابن عباس قال خرجت مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم الفطر واضحة فصلى بالناس ثم خطب ثم النساء فوعظهن وذكرهن وأمرهن بالصدقة. شوف بقى اللي لما تيجي هتلاحظ ابن عباس كل شوية يقول لك خرجت مع النبي ورحت مع النبي. هو طبعا النبي مات كان عنده 17 8 19 سنين يعني، وما عادش مع النبي فترة. وابن القيم الجوزية في كتابه الوابل الصيب قال لك يعني لم يصح عن ابن عباس إلا مش عارف 12 أو 13 أو 14 حديث. لكن لما تيجي تقرأ بقى في البخاري أو الموطأ يتهيألك إن ابن عباس كان لازق مع النبي ما بيسيبوش. وعن جابر ان النبي قام فبدأ بالصلاة ثم خطب الناس فلما نزل اتى النساء فذكرهن الى اخره. وده كله طبعا في صلاة العيد. وطبعا يقول لهم تصدقنا يعني الى اخره. ده هناك هجس بقى متناقض وغير مفهوم. بيقول لك في البخاري باشا يقول لك شهر عيد لا ينقصان. قال أبو عبد الله قال إسحاق وإن كان ناقصا فهو تمام. وقال محمد لا يجتمعان كلاهما ناقص. ده كلام عن شهر شوال وشهر ذو الحجة. ومسجد مش عارف مسجد، أنا مش بحبه مسجد ده. عن كذا عن كذا عن كذا عن النبي قال شهرين لا ينقصان شهر عيد رمضان وذو الحجة. يعني لا ينقصان يعني لازم يكونوا 30 يوم. ذو الحجة لازم يكون 30 يوم ورمضان لازم يكون 30 يوم. اذا بقى طز بقى في رؤية الهلال. طب ازاي توفق ده وبين حكاية بقى الهلال اذا رأيتموه مش عارف ايه وبتاع. وبعدين حديث يقول لك قال النبي صلى الله عليه وسلم نحن قوم لا نكتب ولا نحسب. الله، لا تكتب ولا تحسب. وحديث تاني يقول لك إن أمة أمية لا نكتب ولا نحسب الشهر هكذا هكذا. ده كله طبعا هجس يدل على جهل وعلى اختلاف، لكن هو الدين بتاعهم كده.
يعني فيما يخص صلاة العيد جعلوا لها هجصا مضحكا. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.